السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن غادي ندوزو لواحد لوتر شابيتر اللي هو لو ديغني شابيتر خاص إن شاء الله دون نوتر موديول اللي هو لو طابلو دو بور. تو دابور أشنا هو طابلو دو بور؟ لو طابلو دو بور هو واحد لو طابلو كيصايبو لو كونترولور دو جيستيون كيكونوا فيه جميع لي زوبجيكتيف اللي باغي نوصلو ليهم، جميع لي زوردر وبيان لي ديسيزيون اللي دار لو ديريكتور جينيرال بالنسبة لي سونتر دو ريسبونسابيليتي باش يصايبوهم، وبيان جميع لي طاش اللي تيكونوا في ليكسبلواتاسيون دو لونتربريز اللي كيداروا في لو طابلو دو بور باش تيكونتروليهم كيصايبهم لو كونترولور دو جيستيون. Alors, d'après Claude Alazard et Sabine Séparé, le tableau de bord de gestion est un ensemble des indicateurs organisés en système suivi par le même responsable pour aider à la décision, à coordonner, à contrôler les actions d'un service. Qu'est-ce que nous avons dit les tâches que nous avons dit? Ou quand nous avons dit le tableau de bord, nous avons dit le contrôleur de gestion, qu'est-ce que nous avons dit? Ou quand nous avons dit que nous avons dit واحد لا باز ماشي يمكننا نطلقوا باش نديروا واحد لا استراتيجي او بيان بارتيسيبيو في لا ديسيزيون كو كونسيرنون دي ديمارش بيان سور ا كوردوني كوردوني انتر كي اي كي كوردوني انتر لو سومي هيرارشيك اي لي زوتر باز او بيان لي زوتر سونتر دو ريسبونسابيليتي كيفاش اكوردوني هو انه داك لو طابلو دو بورد يكونوا فيه لي زوردر مثلا ديال لو ديريكتور جينيرال ولا لي زوبجيكتيف اللي بغا يوصل لهم لو ديريكتور جينيرال لو طابلو دو بورد في اوسي هادوك لي زوردر كل واحد شكون اللي خصو يصايبو مثلا ديريكتور فينونسي خصو مثلا يوغمونتي الشيفر دافير ب 2 بور ب يوغمونتي لا رونتابيليتي ب 2% سيرفيس كوميرسيال يوغمونتي الشيفر دافير فوالا الو اي كونترولي لي زاكسيون دان سيرفيس جميع لي زاكسيون ديكسبلواتاسيون كيكونوا في لو طابلو دو بور داكشي علاش كيكونتروليهم لو كونترولور دو جيستيون سولون بوا اي فيميني لو طابلو دو بور دو جيستيون ايت ان اوتي ديستيني او ريسبونسابل بور لوي بيرميتر غراس ا دي انديكاتور بريزونتي synthétique de contrôler le fonctionnement de son système en analysant les écarts significatifs afin de prévoir de décider pour agir. Bien sûr, afin de prévoir et décider et de décider pour agir. Alors, tenez, le tableau de bord, une autre définition, mais toujours dans le même sens, on voit le tableau qui est le contrôleur de gestion, qui est analysé et qui est donc les tâches de l'entreprise. Maintenant, quand on voit la comparaison entre ce qui est réalisé et ce qui est maintenant budgété ou bien ce qui est prévu. الو كنكونو دايرين واحد لي بريفيزيون في لا طابلو دو بور ولا واحد لوبجيكتيف لي خصنا نوصلو ليه وكنشوفو واش رياليزينا ولا لا كنديرو واحد الكونترول دونك هذا هو طابلو دو بور هادشي علاش كيصلح الو لو كونتوني دو طابلو دو بور ولا بيان طابلو دو جيستيون شنو هما لي زانفورماسيون لي كيكونو فيه تو دابور كيكونو فيه لي زانفورماسيون دو جيستيون اللي هما كاينين لي زانفورماسيون سيستيماتيك دي زانفورماسيون لاتيرال او دي زانفورماسيون اكسيبسيونيل هادشي ماشي كيكون طابلو دو بور الوغ لي زانفورماسيون سيستيماتيك ايل بوفت اتر كلاسي اون 3 غروب لا كونتي بيان سور لي كونتيتي لي ريسيت لي ديبونس بور ليميتي لو نومبر دي انديكاتور ايل فو سونتري لو طابلو دو بور سور لي سول انفورماسيون ليكسبلواتاسيون ايتترا الوغ لي زانفورماسيون سيستيماتيك كيتكونوا من ثلاثه ديال لي غروب هما لي كونتيتي بيان سور لي كونتيتي ديال دوك لي مارشانديز لي كنشريو ولا لي ماتيير بروميير لي ريسيت دوك لي فونت لي كنديرو بيان سور او لي ديبونس دوك لي شارج لي كنخسرو علاش باش كنليميتيهم فواحد فواحد لو نومبر لي يكون قليل في لي زانديكاتور باش كتعطينا واحد لا غروند بيرفورمانس سي بور سا il faut centrer le tableau de bord sur les seules informations l'exploitation كان ناخذ ديما لي زانفورماسيون ديكسبلواتاسيون طابلو دو بور كنكونتروليو وي داكشي اللي مهم في لونتربريز داكشي اللي لي لاكتيفيتي دونك ليكسبلواتاسيون سي تادير سوسيبتيبل دو كوندوير ا اون ديسيزيون دو جيستيون دون لو كور تيرم دونك شي حاجه اللي تقدر تعطينا واحد لا باز باش يمكن نديرو واحد لا ديسيزيون بيان سور دونك اللي هي ليكسبلواتاسيون لي زانفورماسيون لاتيرال او بيان سكوندير او بيان كومبليمونتير لي زانفورماسيون اللي كيكملوا لينا دونك لو طابلو دو بور دو جيستيون دو اتر اتروتمون ادابتي او ريسبونسابيليتي دو شاكان بويسكيل سير ا لاكسيون il ne doit normalement comporter que les informations relevant du domaine de responsable et sur lesquelles celui-ci peut agir. Alors, il se peut cependant que d'autres informations extérieures lui soient utiles et même nécessaires pour lui permettre de remplir correctement sa mission. Comment ? Les informations latérales, on a vu le tableau de bord, on a vu les informations systématiques, donc il y a l'exploitation. On a vu les informations latérales, qui sont des informations, même si on a vu le contrôle de gestion, qui sont bien sûr par effet d'expérience qui connaît un deck les le centre de responsabilité matériel deck le comptable le matériel deck les services d'achat, l'achat le service commercial etc ou les connaître des informations ou qui chauffe bien un outil le mohim la décision donc c'est à vous même que non ils aident neuf le tableau de gestion donc ils des informations complémentaires ou bien latérales alors les informations exceptionnelles mais des informations normalement on crée moi je veux moi qui connaît chez nous c'est à dire que le matériel chez événement matériel l'entreprise là quelque chose
quelconque. Alors, les informations exceptionnelles, elles servent bien sûr à attirer l'attention du, bien sûr, délégant sur un événement exceptionnel, soit favorable, soit défavorable, qui a pu survenir dans les activités d'un centre de responsabilité au cours de la période. À titre d'exemple, maintenant, quand on a fait la stratégie d'Yana, ou l'objectif du directeur, l'investissement maintenant, le mois de janvier, février, mars, l'investissement. بمعنى اللي بنطلعوا لانفيستيسمون غادي خصنا لي ماشين دونك فوسط داك لانفيستيسمون مثلا وقع لنا واحد المشكل مثلا درنا واحد لا ميزون روبي خسرنا مابقاوش خدامين واحد 3 ولا 4 ديال لي ماشين دونك سي انفورماسيون اكسيبسيونيل دونك حتى هي دوات ايتر فيغوري دون لو طابلو دو بور فوالا هادو هما لي انفورماسيون اكسيبسيونيل الوغ دابا لي زوبجيكتيف بيان سور لوبجيكتيف اي رول دو طابلو دو بور دو جيستيون الوغ لوبجيكتيف. Les entreprises, bien sûr, sont cesse confrontées à une concurrence croissante, sont tenues à une adaptation quasi permanente de leur politique commerciale, financière, de production et sociale. Les objectifs de tableau de bord de gestion répondent, bien sûr, à ces préoccupations et comme l'indique son nom, ils donnent une orientation à l'entreprise. Ils anticipent alerte pour prévenir les dysfonctionnements, bien sûr, et conduire ou bien et conduit à des prises de décision. Alors, quel est l'objectif de l'OEH? Bien sûr, le marché qui a la concurrence. Axel Hajak, tu la concurrence. Si on a des contraintes budgétaires ou des contraintes financières. Donc, pour faire face, pour limiter les risques, je vais dire un tableau de bord. Aussi, je vais dire l'orientation à l'entreprise. Qui est une gêne à l'entreprise, bien sûr, pour prendre des décisions. Et tu vois qui dit le contrôle, qui a un drache, la vision globale, l'entreprise. Alors, qu'est-ce qu'il dit? Prévenir des dysfonctionnements. Mais qui dit que, bien sûr, le tableau de bord, est-ce qu'il chauffe? Qu'il chauffe dysfonctionnement. Le chouage l'a fait, le chouage l'a fait, le chouage l'a fait au mouchkil. Donc, le chouage l'a fait au mouchkil qui dit le mouchkil de l'alerte. Donc, c'est l'objectif de dialogue. Le rôle, le tableau de bord de gestion. Et dans sa conception même, c'est un instrument de contrôle, de comparaison. Et de comparaison, bien sûr, qu'il y a une comparaison entre les prévisions et les réalisations. Mais le système d'information qu'il constitue en fait aussi un outil de dialogue et de communication ainsi qu'une aide à la décision. Bien sûr, aide à la décision à travers le tableau de bord, qui est les objectifs ou là. Donc, participer à l'aide à la décision. La communication, comment? Bien sûr, le centre hiérarchique ou bien la direction générale, mais qui a l'objectif. Et on a dit que les autres centres de responsabilité, la preuve, la valeur, la valeur, la valeur, la valeur, la valeur, la dans un tableau. اللي هو لو طابلو دو بور دونك دير لي واحد لا كومونيكاسيون في طابلو دو بور بانه هذاك لوبجيكتيف خصنا نوصلوا ليه حتى بانه داك اللي في سونتر دي ريسبونسابيلتي كيمشي لذاك لو طابلو دو بور كيوصلوا بانه راه خصو يدير خصو يوصل داك لوبجيكتيف. الوغ لو طابلو دو بور جيستيون ايت ان انسترومون دو كونترول اي دو كومباريزون بيان سور كيف قلنا كونترول كي كونترول لنا دوك لي رياليزاسيون وكيقارنهم مع لي بريفيزيون داكشي اللي درنا مع داكشي اللي خصو يدار دونك لو طابلو بيرمي دو كونترولي اون بيرمانونس لي رياليزاسيون بار رابور اوز اوبجيكتيف فيكسي دون لو كادر دو ديمارش بيدجيتير. Aussi, bien sûr, un tableau de bord de gestion, c'est un outil de dialogue et de communication qui est la communication entre les délégués et les délégataires. Qui est maintenant le directeur général, a l'objectif qui est le tableau de bord. Le tableau de bord, c'est l'objectif de l'Oslo. Donc, c'est un moyen de communication. Le tableau de bord aide à la décision. Le tableau de bord de gestion donne des informations sur les points clés de la gestion, sur ces dérapages possibles, mais il doit surtout être à l'initiative de l'action. Qui fait aide à la décision? On a dit que nous avons un tableau de bord qui dit nous avons la conduite. Il y a donc les activités. Donc, on a dit des points clés de gestion. Il y a des points clés de gestion. Il y a des points clés de gestion. Il y a des points clés de gestion. Donc, il y a une vision bien sûr globale. Il y a une vision bien sûr globale. Il y a une vision sur le plan d'action. D'abord, les limites de tableau de bord de gestion. Le tableau de bord de gestion, c'est l'entreprise. Parmi les bases du développement, des plans stratégiques. Mais il y a des
problème. Plusieurs insuffisances apparaissent dans la réalité actuelle des entreprises. La réalité que nous avons dit, il n'y a pas de tableau de bord de gestion adapté à chaque service au niveau hiérarchique, mais un tableau unique qui ne correspond pas toujours aux spécificités de l'activité. Et là, il y a un tableau de bord. Donc, un seul tableau de bord, schéma واحد ديالو كيف كاين هو اللي كيبقى كيتعاود. يقدر بعض المرات ما كياخذش en considération les spécificités de secteur. مثلا ملي غادي ناخذ واحد السيرفيس اوتيلي normalement ما كيديرش des activités بحال واحد السيرفيس industriel, ماشي بحال واحد السيرفيس مثلا ديال دي سونتر دابيل ايت سيتيرا. Voilà. Donc, ما كيكونش واحد tableau de bord spécifique. هذه c'est une anomalie حيت normalement كل واحد tableau de bord spécifique لواحد l'activité كتكون مزيانه. مي هنا عندنا tableau de bord واحد كنعمموه على كل شيء, دونك كتكون شي شويه ديليكات وكتكون شي شويه ماشي سبيسيفيك وماشي تري بون. دونك لو طابلو دو بور دو جيستيون اي سو فيجي بوندون دي زاني سون سوسي دادابتاسيون ا دو نوفو بوزوان اي دو نوفو اوبجيكتيف او موان. الوغ لونتربريز ملي كدير واحد طابلو دو بور كتبقى خدامه عليه حياتها كامله, ما كديرش فيه لي نوفو بوزوان. الا كانوا عندها دي بوزوان كتبقى خدامه عليهم من الاول, كتبقى كتخدم فيهم, ما كديرش ما كتنوفوتيش, ما كديرش دي نوفوتي في داك bien sûr des objectifs et des moyens dans le tableau de bord. Les indicateurs utilisés sont parfois déconnectés de la stratégie globale et ne permettent pas d'orienter l'action au bon moment. Bien sûr, le tableau de bord, qu'est-ce qu'on dit bien sûr des indicateurs. Il y a des indicateurs, on va voir l'indicateur, on va voir l'objectif. Parfois, on dit des indicateurs qui ne sont pas les mêmes. Quand on voit l'objectif, مثلاً accroître le chiffre d'affaires, les indicateurs اللي غادي نخدموا عليها هو مثلا نخدموا على لي كليون اتيغو بزاف ديال لي كليونتيل, نكونوا كومبيتيتيف من ناحيه مثلا لي بري, وكناخذوا دي زانديكاتور اخرين اللي ما لايقين لوالو, مثلا دي زانديكاتور ديال لوجيستيك ولا دي زانديكاتور ديال سيرفيس اشاي ايتترا. دونك هادو ما لايقين لوالو. دونك هذا هو لو بروبليم. الوغ الان بعد هاد لانتروداكسيون غادي نشوفوا لي زيتاب دو كرياسيون اللي هما المهمين. كومون اون بو كريي ان طابلو دو بور دو جيستيون. عندنا 5 ايتاب بور كونستروير ان طابلو دو بور. لكن اول حاجه, on sélectionne les axes de progrès, déterminer les points d'intervention, choisir les objectifs, choisir et construire les indicateurs, bâtir ou bien construire avec le tableau de gestion ou bien le tableau de bord. Alors, l'étape numéro 1, c'est sélectionner les axes de progrès. On identifie les principales sources de revenus. Alors, l'objectif اللي بغينا نوصلو ليه اول حاجه كنقولوا بانه شنو هما لي سورس اللي عندنا, شنو هما لي موايان, شنو هما لي ريفوني اللي نقدروا نوصلوا به لذاك لوبجيكتيف. سي تي اون انتربريز سور سون مارشي, شنو هو البوزيسيون ديال لونتربريز ديالنا في المارشي, واش تقدر تسير لنا داك لوبجيكتيف اللي غنديروه, واش يمكننا نديرو هذاك لوبجيكتيف فعلا ولا لا. دونك اترافير ديك سيتوياسيون عندنا في المارشي حنا, واش عندنا واحد لا غروند بار في المارشي, واش عندنا واحد لا بوزيسيون كونكورونسيال اللي هي صعيبه بزاف. ثالث حاجه ايفاليوي لي زاتون دي كليون. الوغ حنا اش بغينا من هاد الكليون, بغينا نبيعو ليه بزاف. دونك باش نبيعو ليه بزاف كنشوفو هو اش باغي منا, باغينا نديرو ليه برودوي دو كاليتي مثلا مزيان, باغينا نقصو ليه في لو بري. ريبيري لي برينسيبو لوفي. الوغ لي برينسيبو لوفي هما لي زوتي وبيان ولي زانديكاتور اللي يمكن نوصلو بهم لهاد لوبجيكتيف. عتيتخ ديكزومبل كيف قلت لكم هو اننا نلعبو مثلا البري نهبطوه نطلعو شويه الكاليتي ايتسيتيرا. ايفاليوي اي شوازير لي زاكس دو بروغري. الوغ لي زاكس دو بروغري شنو هما كيفاش كنوصلو ليهم. الوغ les axes de progrès كنشوفوا لو كليان اش بغى منا مثلا. الوغ اش عندنا كاين لي زاكس دو بروغري اللي يقدروا نلعبوا عليهم باش نوصلوا لواحد لوبجيكتيف مثلا, باش نفيديليزيو واحد الكليون. كيكون عندنا مثلا نلعبوا على لو بري, نلعبوا على لا مارك, نلعبوا على لا فونكسيون, نلعبوا على الكاليتي, نلعبوا ايتترا. دونك كنشوفوا كنديروا واحد بيان سور واحد لو سونداج ولا واحد اترافير دي ستاتستيك, كنشوفوا هنا هما اللي عندهم واحد لا نوت لا بلو هوت. الوغ واحد لا نوت اللي طالعه بزاف. دونك كنجيو كنشوفوا مثلا هنا, كنجيو كنشوفوا هنا كنلقاو لينوفاسيون. الوغ هنا لينوفاسيون هي اكس دو بروغري, علاش عندها واحد لونوتاسيون مزيانه. دونك الكليون بغاها يمكن لعبنا عليها ونوصلوا لواحد الحاجه اللي هي مزيانه. دونك فوالا واحد لاكس دو بروغري هو لينوفاسيون. مثلا كنجيو نشوفوا مثلا لا كاليتي, ها هي حتى هي طالعه مزيان. الوغ كنشوفوا لا كاليتي, الكليون بغا لا كاليتي, دونك سي ان اكس دو بروغري. لا نوتاسيون تلاحظوا هنا لا نوتاسيون 8 8, باغ كونتر لي نوتاسيون الاخرين هابطين. هاد لو دو كيتسماو دي زاكس دو بروغري اللي يمكن ايفاليو فيهم. الوغ كنقبضوا هاد لي زاكس دو بروغري كاملين, كنجيو كنديروهم سو فورم ديال واحد شيما اون ستاتيستيك كيتسمى لو رادار. رادار الوغ كنقبضوا هادوك لي زاكس كنديروهم اوتور ديال الرادار, وكنبقاو كنعطيو كل واحد نوتاسيون ديالهم. مثلا رياكتيفيتي كونسيبسيون نوتاسيون ديالها 6, مثلا ديلي دو برودكسيون روتاسيون ديالها مثلا 4 ولا 2, كنبقاو كنعطيو كل وحده نوتاسيون ديالها. من بعد كنليوهم كتعطينا ما يسمى بالغادر. هاد لي بوين اللي تيكونوا طالعين هما اللي كيتسموا لي زاكس دو بروغري, وبيان لي فورس اللي يمكن نلعبوا عليهم.
هادو اللي تيكونوا ناقصين كيتسموا لي فيبليس. الوغ عن طريق هاد لي فورس ولي فيبليس كنقدو دوك لي فورس كنحطوهم هنا باش ايفاليو لي زاكس دو بروغري. مثلا غادي نمشيو مثلا لواحد لاكس اللي هو مثلا لينوفاسيون اللي قلنا قبيله. مثلا لاكس اللي هو هنا غادي نكتبو هنا انوفاسيون. لامباكت ديال لينوفاسيون على الكليون شنو هي؟ انه غادي تولي غادي يولي الكليون كيشوف واحد لو برودوي جديد مثلا، دونك غادي يمشي ليه. هو بالنسبه للكليون انه كيولي بلو ساتيسفي، دونك يولي عنده واحد لوطخ برودوي اللي يقدر يخلق ليه واحد لا ساتيسفاكسيون. لامباكت سور الكونكورون، بما انه درت انت داك لينوفاسيون دونك لي كونكورون ما عندهمش، دونك كتهرس دوك لي كونكورون، كتولي انت فافورابل. الو الكود انفيستيسمون، ما معنى كود انفيستيسمون؟ هو انه انت ملي غادي داك هذاك لينوفاسيون غادي يكون لو كو ديالو بيان سور طالع، حيت كدير واحد لينوفاسيون كيكون واحد لو كو ديال انفيستيسمون بيان كو دينوفاسيون. الو لو كود فونكسيونمون، ها انت درتي ديك لينوفاسيون، ها انت درتي لها الميزون بلاص، دونك باش كيفاش غادي تخدم بها مثلا؟ داك الكل اللي غادي تخسر عليها باش ديرها في الفعل وباش دير لها الميزون بلاص ديالها، هذاك هو اللي كيتسمى الكود فونكسيونمون. او كدير لا دوري دو رياليزاسيون، مثلا واحد 6 موا 2 موا 3 موا 1 ان 2 ان ايتترا. فوالا هادو هما لي زاكس دو بروغري. من بعد ما ديتيرمينا لي زاكس دو برودوي، اون ديتيرمين لي بوين دانترفونسيون، c'est-à-dire identifier le processus et les activités critiques. Comment? Alors, identification des déclencheurs extérieurs, c'est-à-dire parler avec les gestionnaires de leurs problématiques et de leurs défis. Tani haja, définir de la fonction, bien sûr, ou bien définition de la fonction de processus, c'est-à-dire identifier, bien sûr, l'identification d'IEL, هذاك الشيء اللي بغا عندنا لي جيستيونير لي زاكتيفيتي البروسيسوس كريتيك وداك الشيء باش غادي نخدموا. ثالث حاجه utilisation de la technique du verbe pour définir les activités constitutives des processus, c'est-à-dire comprendre comment l'entreprise définit son propre processus bien sûr باش توصل واحد لو سوكسي. انه كنديروا دي بروسيسوس كيفاش كنيفاليو دوك لي بروسيسوس ديالنا. quatrièmement l'utilisation de la technique qui est le client, qui est le fournisseur pour définir les enchaînements chronologiques. Comment? Alors, c'est-à-dire comparer situation de l'entreprise avec qui l'entreprise compare, bien sûr. Quand comparer au rasna, bien sûr, mais les clients, mais les fournisseurs diawna ou les clients, etc. Bach quand je la situation diawna, واش نو كيفاش نقدروا نديروا واحد لانترفونسيون. الوغ هاد ليطاب الثانيه كديتيرمينينا لي بوين دانترفونسيون، c'est-à-dire شنو هما النقط اللي يمكن ان فعلا ملي غادي نديتيرمينيو لي زوبجيكتيف اللي نقدروا نخدموا عليهم. دونك 3 لا 3 ايتاب هي لا سيليكسيون بيان سور دي زوبجيكتيف، باش نختاروا واحد لوبجيكتيف كنشوفوا هذاك لوبجيكتيف اللي بغينا سواء جي زوبجيكتيف كنشوفوا واش عنده شي ريسك ولا لا، ميزوري بيان سور لو ريسك، عاد الابوري لو بلان داكسيون. ماشي كنجيو كنحطوا واحد لوبجيكتيف كنقولوا بغينا هذا لوبجيكتيف، اشنا هو الريسك اللي يقدر يبريزونتي، واش يقدر يخدم لينا ولا لا، عاد كنديروا واحد لو بلان داكسيون كيفاش يمكن نوصلوا لذاك لوبجيكتيف. الوغ هذاك لوبجيكتيف بيان سور الا بغينا نكون واحد لو بون اوبجيكتيف نوصلوا ليه خصو يكون تيحترم واحد السته ديال لي كريتير، خصو يكون بورني. ما معنى بورني هو انه محدود دون لو طون، نقولوا مثلا بغينا في واحد 4 موا ولا 5 موا، دونك خص 4 موا ولا 5 موا نوصلوا ليه. ثاني حاجه ميزورابل، يكون ميزورابل انه يمكننا نميزوريو، يمكننا نقيسو بيان سور، غادي يكلفنا هذا البيدجي ولا غادي يكلفنا هذا البيدجي ايتترا. يكون اكسيسيبل، يمكن نديروه، يمكن شي مثلا حنا عندنا واحد لي كاباسيتي وبغينا نديرو شي حاجه اللي ميمكنش نديروها. رياليست تادير واقعي اوسي، ممكنش حنا عندنا واحد يلا بدينا واحد لونتربريز مثلا يلا بدات وعندها لي كونكورون كبار في داك الدومين ديالها وبغات دير واحد لوبجيكتيف اللي انه باش تهرس دوك لي كونكورون، هادي راه ميمكنش دير. دونك لوبجيكتيف دو ايت رياليست، يكون واقعي. فيديراتور بيان سور، يكون فيديراتور يكون عام ويكون اوسي كيف كنقولوا عنده واحد لامباكت ديالو ويكون كونستركتيف. الو فيديراتور كونستركتيف يمكن نجمعوهم انه يمكن لا درنا داك لوبجيكتيف يوصلنا لواحد الريزولتا ويوصلنا لا بريز دو ديسيزيون، هادي هي فيديراتور. الو ميمكنش حنا نديرو واحد لوبجيكتيف ونخسرو عليه واحد لوكور ونخسرو عليه واحد لو طون ايتترا وفي الاخر ما يوصلناش لوبجيكتيف. دونك دو ايتر فيديراتور اي كونستركتيف. كونستركتيف هي يكون بناء يمكن يوصلنا لواحد لا ديسيزيون. الو شوازيغ لوبجيكتيف، باش نختاروا واحد لوبجيكتيف كنديروا لونسومبل دي زوبجيكتيف اللي عندنا وكنديروا كنبقاو كنوطيوهم، كنديروا واحد ليشيل ديال النوطاسيون مثلا على 11 ولا على 10 ولا على 9 وكنبقاو كنديروا لهم واحد لانوت باش كانوا بوغ كونسولي داك لوبجيكتيف اللي يكون اديكوا. اتيتر ديكزومبل عندنا حنا هنا واحد لونتربريز مثلا ديال لوجيستيك، هنا لوبجيكتيف اللي بغات دير ريدوير لو نومبر دو فاليداسيون اون سيركوي لون من 70 حتى 80%. انه كتشوف واحد
شركات لوجيستيك ديما دوك لي كاميون اللي كتبغيو دير بهم مثلا واحد ترونسبور ايتترا ديما ملي كيبغيو يخرجوا ملي كيبغيو يدخلوا فواحد السيركوي ديما كنبقاو كندير لهم واحد الفاليداسيون وقفت تنفاليديو ليك وقفت تنشوف واش عندك وقفت تنشوفوا اش هاز ايتترا باغ كونتر هادوك الناس اصلا ديجا كنعرفوهم ملي كنديروا هاد السيستم فاليداسيون باش نتاكدوا هو راه كنتاكدوا اني كنبقاو كنضيعوا بزاف ديال الوقت دونك حنا اش بغينا نديروا بغينا نقصوا الناس اللي انفاليديو نفاليديو شي ناس اللي باقي جايين جداد الناس اللي ما كنعرفوش ايتترا اما لي كاميون القدام ايتترا ولي كنعرفوهم دونك بلا ما ندير لهم واحد الفاليداسيون سا سيغا غيان حيت ديجا كنعرفوهم دونك باش نديروا هاد لوبجيكتيف لا دوري ديالو هو 6 mois Alors, ah ouais, mesurable. Alors, l'unité, bien sûr, ou nombre de validations libres d'un apto. Donc, on dirait le mois de notation, il y a la méthode, les moyens, les radines, on note, on juge, etc. On dirait d'autres objectifs, on note, on peut se connaître. L'objectif, il est comme Alors, troisième étape, toujours dans le même sens, on élabore d'abord le plan d'action. On dirait d'autres objectifs libres d'un apto, donc on met l'objectif. Quand je fais les causes, علاش بغينا نديرو داك لوبجيكتيف اشنو هو السبب اللي دفعنا نديرو داك لوبجيكتيف بوتيتر كيكون عندنا كو بزاف كنضيعو الوقت بيان سور كنضيعو الوقت هي اكثر حاجه بانه كنديرو ترونسبور ما كنوصلوش في الوقت ديما كنضيعو الوقت دونك هادو هما لي كوز دونك هاد لي كوز واش يمكن لنا نصايبوهم دونك واحد الفاريابل داكسيون كندير واحد الفاريابل داكسيون اللي يمكن وصلنا ليهم يمكن داك الفاريابل داكسيون يعطينا واحد المشكل اخر دونك هاكا كنديرو واحد الريزونمون ديما المشاكل مع الحلول اللي يقدروا نلقاو كنبقاو غادي حتى كنلقاو دوك لي فاريابل داكسيون اللي بغينا نخدموا عليهم ملي كنلقاوهم ديك الساعه كنديرو كنبداو في لاكسيون الوغ بور شوازير لي زانديكاتور بيان هاد لي زاكسيون لي زانديكاتور اللي غادي يوصلونا دابا لهذاك لوبجيكتيف هاد لي زانديكاتور كي خصهم يكونوا الوغ بور افوار ان بون انديكاتور خصو يكون داك الانديكاتور كي ميزوري لوبجيكتيف اي سويفي ديالو خصنا نديرو واحد لانديكاتور كي ميزوري لنا داك لوبجيكتيف بغينا نوصلو لواحد لوبجيكتيف الوغ بغينا نوصلو مثلا لواحد لوبجيكتيف خصنا نديرو واحد لوتي اللي يمكن يتبع لنا داك لوبجيكتيف و انسيت ا ديسيدي هذاك الانديكاتور ملي غادي يوصلنا لداك لوبجيكتيف غادي يعطينا واحد لا باز ملي يمكن نديرو واحد لا ديسيزيون خصو يكون فيابل هذاك الانديكاتور اللي غادي نديرو لداك المؤشرات باش غادي نخدمو اللي هما لي زوتي ولا اي حاجه تقدر تكون يمكن نعتبروها انديكاتور اللي غادي تحقق لنا لوبجيكتيف الانديكاتور هو اي مؤشر يمكن يوصلنا لداك لوبجيكتيف خصو يكون فيابل ما معنى فيابل يكون انه كيف قلنا كيوصلنا لذاك لوبجيكتيف وكيوصلنا ليه بواحد الطريقه اللي تكون مضمونه انه غادي نديروا واحد الانديكاتور راه غيوصلنا لوبجيكتيف دون فاسون فيابل فاسيل ا كونستروير مثلا واحد البون انديكاتور خصو يكون يتصايب دغيا بيان سور ملي نديروا واحد سميتو واحد الانديكاتور خصو يكون فاسيل ا كونستروير انه دغيا يتصايب لينا باش يعطينا ان بون اوبجيكتيف ما يمكنش نديروا شي واحد اللي يكون ديفيسيل يقدر نلقاو فيه صعوبات نقدر الوغ توجور رافريشي ا طون كيفاش توجور رافريشي ا طون مثلا عندنا واحد انديكاتور مثلا واحد السيستم باش نخدمو مثلا في بي سي على واحد لوبجيكتيف هذاك السيستم مثلا درنا حنا في 2003 الوغ هذاك السيستم كنخدمو في 2003 في 2004 ملي كنوصلو مثلا 2013 انه حتى تبدل لينا مثلا المارشي تبدل لينا واحد لوبجيكتيف اللي خصنا نديرو بيان سور كيتبدلوا دي سيركونستانس دونك وحنا باقي خدامين بهذاك السيستم دانفورماسيون مثلا اللي ديال 2003 دونك اش خصنا نديرو ليه خصنا نديرو ليه واحد الميزاجور ديما خصو يكون غافريشي ا طون فوالا اي رياليزابل ان كو اكسبتابل ما يمكنش نديرو واحد لوبجيكتيف وملي غنبغيو نديرو داك لوبجيكتيف نخسرو عليه واحد الانديكاتور اللي يكون غالي بزاف يقدر مثلا نيسيسينا باش نكونتينيو في داك ليلابوراسيون ديال داك لوبجيكتيف ديما خصو يكون يمكن رياليزابل بيان سور خصو يكون رياليزابل داك الانديكاتور خصو يوصلنا لوبجيكتيف بواحد لوكو اكسبتابل ماشي بواحد لوكو اكزاجير انا بندير واحد لوبجيكتيف مثلا ديال اوغمونتي شيف دافير مثلا ب 10% ونصدق انا خاسر عليه واحد الانديكاتور خاسر عليه مثلا من شيف دافير واحد 15 ولا 16% دونك نو دونك كيف قلنا ان بو انديكاتور دوا ايتر دوا بيان سور ميزور لوبجيكتيف ايتر فيابل ايتر فاسيل ا كونستروير ايتر رياليزابل ان كو بيان سور انفيريور او ان كو اكسبتابل اي توجور رافريشي دون لو طون و انسيت ا décider. La quatrième étape, ou un quand après, mais quand définit les indicateurs, quand on choisit 3 ou 4 indicateurs, donc je vais faire l'objectif. Donc, quand je trouve les indicateurs, ou quand je leur mets la note, ou la note, la remarque, parce que je trouve les indicateurs qui sont sur l'objectif, ou à la bien. Donc, quand je trouve l'objectif visé, je ne vois pas fiable ou là, ou je incite à l'action, ou je rafraîchis. واش عند واحد دوكو اكسبتابل كنبقاو كنعطيو واحد لا نوت كنديروا واحد لي شيل بيان سور ديال 11 ولا ديال 10 ولا ديال 9 كنبقاو كنديروا واحد لا نوت مثلا اوبجيكتيف فيزي 2 فيابل 10 مثلا راه اي لي تري فيابل ان سيت لاكسيون 5 يقدر يوصلنا يقدر لا وكنبقاو هكا كنبقاو كنديروا واحد لا نوت باش كنعزلوا داك الانديكاتور المزيان اللي حنا باغيين نخدموا به اللي كنلقاو في الاخر ثاني حاجه هو
adopter les principes ergonomiques, hadouk les principes li drnaw, hadouk les indicateurs ou l'objectif, ou kandirouhom flo tableau de bord. Quand tu vois flo tableau de bord, ha l'objectif li bghina nwsloh, ha les indicateurs li bghina nwsloh lihom, ou ha شكون اللي عطانا هذا لوبجيكتيف ها واحد السيرفيس بيان ديريكتور جينيرال بين وصلنا ليه فين شكون اللي غيطبقوا هو دوك لي سونتر دو ريسبونسابيليتي الوغ هكا كيتصايب لو بيان سور لو طابلو دو جيستيون بيان لو طابلو دو بون